أهلا ومرحبا بكم في قناة أبو ريان. فضلا وليس أمرا، الصلاة على الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. متابعين الأعزاء، لقد جاء على مر التاريخ والأزمان الكثير من العلماء من بني الإنسان الذين بلغ علمهم مشارق الأرض ومغاربها في كل عصر وأوان، ولكن كان هناك 4 رجال فقط لم تشهد الأرض أحدا في علمهم، ولن تشهد إلى نهايه الزمان. فمنهم من استطاع برحمه الله معرفه الغيب وما تخفيه الإزمة، ومنهم من استطاع بفضل أن يتعلم لغه كل شيء حتى ملوك الجال، بل ومنهم من استطاع بعلم الله بلوغ الأسباب وبناء عجائب الإزمان. فمن هم هؤلاء الرجال ال4، وما قصتهم، وما هو علم كل منهم، وكيف حصل عليه، وهل ما زال منهم من هو حي إلى اليوم؟ هذا ما سنجيب عليه اليوم إن شاء الله. ولكن قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. والآن لنعرف القصة الصاهي الحقيقية، ونبدأ مع أول هؤلاء الرجال وهو أصف بن برقية. أولا، من هو أصف بن برقية؟ أصف بن برقيه هو رجل من بني إسرائيل، وبالتحديد من قوم نبي الله سليمان عليه السلام، وكان من المقربين جدا لنبي الله سليمان، لدرجه أنه كان يدخل على سليمان في قصره في أي وقت شاء. وقال البعض إن ذلك يرجع لصله قرابه بينه وبين النبي سليمان، فمنهم من قال إنه ابن أخته، ومنهم من قال إنه ابن أخيه، وآخرون قالوا أنه ابن خالته، بل وقيل أنه كان وزيره وكاتبه الخاص، فكان يكتب كل شيء يامر به سليمان عليه السلام، ويدفنه تحت كرسيه، ولديه الكثير من العلم. وكان أصف مؤمنا صالحا استطاع أن يتعلم الكثير من العلم، وكان ملما بكل الكتب السماوية، وعلى علم باسم الله الأعظم، الاسم الذي إذا سئل به الله تعالى أعطى، وإذا دعي به أجاب. وبدات قصته العجيبة مع نبي الله سليمان، والتي حيرت العلماء على مر التاريخ، عندما جاء الهدهد إلى النبي سليمان وأخبره أنه جاء إليه من سبأ بن بايقين، وهو أنه وجد مملكه عظيمه في أرض بعيده تحكمها أمراه، ولها عرش عظيم وملك مهيب أتاها الله من كل شيء، لدرجة إنهم كانوا يسخرون الجن لخدمتهم. وكانت تلك المراه وقومها يعبدون الشمس من دون الله تعالى، وقد توارث ذلك عن آبائهم وأجدادهم، وهم بذلك في ضلال كبير. وهنا قرر النبي سليمان عليه السلام أن يرسل إلى تلك المراه وقومها كتاب يامرهم فيه بالخضوع لدين الله تعالى والإيمان به والدخول في الإسلام وعدم عصيان ذلك. ولما وصل الكتاب إلى الملكه بلقيس عن طريق الهدهد وقرات ما فيه، تعجبت بلقيس من حسن إلفاظه وبلاغته وابتداء بلفظ الجلاله والبسمله، لكن ما أفزع هو طلب سيدنا منها ومن قومها الخضوع لدين الله عز وجل، فأسرعت إلى قومها ومستشاريها لتسمع رايهم فيما أرسله النبي سليمان إليها، فأشار عليها القوم بعدم الرضوخ له، متفاخر بأنهم أصحاب قوه وباس. ثم أوكل الأمر إليها ووضعوه بين يديها للفصل فيه. وكانت بلقيس أمراه حكيمه ذكية، فقالت إن عاده الملوك إذا دخلوا قريه أفسدوا فيها وجعلوا أعزه أهلها إذله، وكذلك يفعلون. لذا قررت بلقيس إرسال هديه إلى سيدنا سليمان لعلها تستميله وتثنيه عن رأيه في دخولهم للإسلام. ولكن فور وصول رسولها بالهديه إلى النبي سليمان غضب غضبا شديدا مما رأى، وقال في قوه وعزه: ارجع إليهم فلناتين بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها إذله وهم صاغرون. وبعد أن رد سيدنا سليمان الرسول بالهديه، قام في الملأ الحاضرين عنده وقال: أيكم ياتيني بعرشها قبل أن ياتوني مسلمين، وذلك ليبين لها ولقوم مدى القوة والعزة التي أعطاها الله له، وأن ملكهم هذا لا شيء يذكر أمام ما أنعم الله عليه به. وهنا تنافس الحاضرون من القوم على تنفيذ أمر نبي الله سليمان والإتيان بالعرش، فقام عفريت من الجن وقال في قوه وغرور للنبي سليمان: أنا أتيك به قبل أن تقوم من مقامك هذا، وإني عليه لقوي أمين. ويقصد قبل أن ينتهي من مجلسه الذي هو فيه. ولكن قبل أن يأمره سليمان بتنفيذ الأمر والإتيان بالعرش، قام رجل آخر من الحاضرين أتاه الله علما من الكتاب وقال: أنا أتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. وفي لمح البصر وجد النبي سليمان والحاضرون العرش أمامهم. قال الله تعالى: قال الذي عنده علم من الكتاب: أنا أتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما راه مستقرا عنده قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. اتفق أهل العلم على أن الشخص المذكور في الآية الكريمة لديه علم من الكتاب، وأنه من أحضر العرش وهو أصف ابن برخيا. ولكن بعض العلماء قالوا غير ذلك، فأي قوه هذه وأي علم هذا الذي ياتي بعرش من اليمن إلى فلسطين في طرفه عين؟ فإن لم يكن أصف هو من أحضر العرش، فمن الذي أحضره؟ هل هو من الجن أم من الأنس
أم ربما ملك من الملائكة أو لعله النبي سليمان نفسه؟ وما هو علم الكتاب هذا الذي عنده؟ وكيف جاء به؟ أسئلة كثيرة حيرت العلماء والباحثين على مر العصور، فإيه الكريمة لم تذكر أو توضح من يكون هذا الشخص، إلا أن العلماء والمفسرين حاولوا الوصول إلى حقيقه هذا الشخص، لكنهم اختلفوا في تحديد شخصيته، وانقسموا إلى عده فرق، فمنهم من قال إن من قام بإحضار العرش هو ملك من الملائكة، وقيل أنه جبريل عليه السلام، وكان من الحاضرين مع نبي الله سليمان، واستندوا على ذلك بأنه لا يمكن لبش أن يفعل هذا مهما بلغت قدرته. أما الفريق الثاني فقال إن من أحضر العرش هو أحد الجن الحاضرين مع نبي الله سليمان، وذلك لقدره الجن على الاختفاء والطيران وقدراتهم العجيبة والتي تفوق قدره البشر بإضعاف. أما الفريق الثالث فقد قال إن من أحضره هو نبي الله سليمان نفسه، فهو من أتاه الله كل شيء ولا أحد غيره يستطيع فعل ذلك. أما جمهور أهل العلم فقد اتفقوا على أن من أحضر العرش هو أصف بن برخيا كما ذكرنا، ولكن السؤال الأهم هنا كيف جاء بالعرش من اليمن إلى فلسطين في لمح البصر في الحقيقة، لكي نعرف كيف تم نقل العرش علينا. أولاً أن نعرف ما هو علم الكتاب الذي كان لديه ذلك العلم الذي لم نسمع به حتى يومنا هذا، ويفوق كل العلوم التي سمعنا بها من قبل. فبعد البحث لفهم ومعرفة ما هو هذا العلم، وجدنا أن الله قد ذكر علم الكتاب في القرآن الكريم في أكثر من موضع، مثل قوله تعالى في سورة الرعد: قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. فهذه الآية الكريمة تثبت لنا إثباتا قاطعا أن هناك علم اسمه علم الكتاب، وذكر أيضا في سوره العمران في الآية الثم، وفيها أمر عظيم، وهي الآية التي وقف عندها العلماء كثيره، ومنها تيقنوا بأن هناك علم يدعى بعلم الكتاب. قال الله تعالى فيها: ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وهنا أخبرنا الله تعالى أنه علم المسيح عيسى بن مريم الكتاب، ومعنى الكتاب هنا هو علم الكتاب الذي عرفه وتعلمه كل الأنبياء والرسل، وخصوصا قوله الكتاب، ومن ثم الإنجيل والتوراة، أي أن علم الكتاب هو علم آخر. ولهذا قال البعض أن سليمان عليه السلام هو من نقل العرش، لأنه علم لا يعلمه إلا الأنبياء والرسل. وهنا قال القرطبي في تفسيره: عند هذه الآية قولان، الأول إن المقصود بالكتاب هو علم الكتابه والخط، أما القول الآخر أنه كتاب وعلم غير التوراة والإنجيل علمه الله لعيسى عليه السلام. وهناك من يميل إلى القول الثاني، وإنه علم خاص علمه الله لرسوله عيسى عليه السلام. فلو كان المعنى علمه الكتاب هو علم الكتابه فقط، فهل يعقل أن من نقل عرش بلقيس كان بعلم الكتابه؟ ليس إلا. وما يؤكد أنه علم خاص هو ما جاء في هذه الآية، إذ أكد الله فيها أنه علم عيسى عليه السلام الكتاب والحكمة، ومن ثم قال والتوراة والإنجيل. فلو كان المقصود بالكتاب أنه التوراة والإنجيل لكان القول أما بالاكتفاء بذكر الكتاب أو الاكتفاء بذكر التوراة والإنجيل بدون لفظ الكتاب، ولكن ذكر الثلاثه معا يدل على أن علم الكتاب هو علم مستقل، إذ نجد بعد هذه الآية مباشرة أنه كان يشفي المرضى ويخرج الموتى بإذن الله، كما ذكر علم الكتاب أيضا في الآية السابعة من سوره العمران. ويذكر الله تعالى فيها الراسخين في العلم، ولا يقصد هنا العلم الدنيوي الزائل، بل علم الكتاب. وبالانتقال لسوره النمل الآية الأربين يتضح لنا بدون شك أن هناك علما عظيما يعرف بعلم الكتاب، وهو يشمل كافة الجوانب الشرعية والعلمية بما فيها العلوم المادية وغيرها من العلوم لا نعلم عنها شيئا، وبدراسة أحد إلى يومنا هذا معرفه أو تفسير ذلك يقينا، إلا أن العلماء اختلفوا فيه وانقسموا إلى فريقين. الفريق الأول قال إن هذا العلم هو علم خاص بالإنس، وفريق آخر قال إن هذا العلم هو علم خاص بالملائكة. وحتى يومنا هذا لم يتمكن العلماء من فهم هذا العلم وتفسره، لذا اختلفوا على إجماع أن الذي أحضر عرش بلقيس هو أصف بن برخيا، فأي علم هذا الذي لديه؟ وما الذي فعله عندما أحضر عرش بلقيس؟ وما الذي استغرقه الوقت حتى يشهده النبي سليمان؟ والذي يختلف عن أي علم آخر لم نسمع به حتى يومنا هذا. فلا أحد يعرف أو يستطيع فهم هذا العلم، بل إن علم الكتاب في زماننا الحالي ربما يكون شيئا غامضا ولا نعلم عنه شيء. قال: أنا أتيك به في طرفة عين. فقام وصلى ركعتين لله عز وجل، ثم قال لسيدنا سليمان عليه السلام: يا نبي الله، امدد بصرك. فمد بصره نحو اليمين فإذا بالعرش، فما رد سليمان عليه السلام بصره إلا والعرش عنده. وهناك قول آخر عن ابن عباس حيث قال: إن أصف، قال لسليمان بعد أن صلى:
مد عينيك حتى ينتهي طرفك. فمد سليمان عليه السلام عينيه ونظر نحو اليمين، ودعا أصف، فبعث الله الملائكة فحملوا السرير من تحت الأرض يسيرون به حتى انخرقت الأرض بالسرير بين يدي سليمان. أما الكلبي فقد قال: خر أصفي ساجدا، ودعا باسم الله الأعظم، فغاب عرشها تحت الأرض حتى نبع عند كرسي سليمان. أما الفريق الثاني وهو فريق العلم المادي الدنيوي فقد قال إن العرش قد نقل بطريقة مادية حسية، ولكنهم لم يستطيعوا تفسير ذلك أو شرحه، إلا أنهم اتفقوا على أنه تم بطريقة علمية فائقة تفوق علومنا اليوم بمراحل عدة. وقد يكون هناك علوم متطورة جدا في قد سبقتنا بآلاف السنين، وامتلكت علوما تفوق علومنا اليوم بمراحل، وهذا على رأيهم. ولعل علم الكتاب هذا هو أحد تلك العلوم التي كان يمتلكها النبي سليمان، الذي كان أقوى وأعظم من ملك الأرض كلها، وقد آتاه الله علما وملكا لن يكون لأحد من بعده. باختفاء سليمان عليه السلام ستختفي تلك العلوم، ولن يتمكن أحد من بعده من الوصول إليها أبدا حتى قيام الساعة، وستظل هذه العلوم لغزا يحير العلماء والباحثين على مر العصور. وننتقل الآن إلى ثاني هؤلاء الرجال، وهو الخضر عليه السلام. أولا، من هو الخضر؟ في الحقيقة اختلف أهل العلم في تحديد شخصية الخضر، فقد قيل إنه من بني إسرائيل، وقيل لا، بل من غيرهم، وكان من ابن أحد الملوك، لكنه فر من ملك أبيه وانصرف للعبادة. وهناك من قال إنه ابن آدم لصلبه، ولكن المشهور بين أهل العلم أنه بليان بن ملكان ابن فالج ابن شالخ ابن سام بن نوح عليه السلام. أما عن شهرته باسم الخضر فذلك لأنه كان جالسا على أرض قاحلة بيضاء لا نبات فيها، فإذا هي تنبت الأخضر من الزرع. وهذا استدل به العلماء بحديث أورد في البخاري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إنما سمي الخضر لأنه جلس على فروة بيضاء فاهتزت تحته خضراء. والمقصود بالفروة البيضاء هو الحشيش اليابس أو الأرض البيضاء التي لا نبات فيها. أما عن قصة الخضر مع سيدنا موسى عليه السلام فتبدأ عندما كان موسى عليه السلام ذات يوم يخطب في بني إسرائيل يذكرهم بأيام الله ونعمه وبلائه، حتى فاضت العيون ورقت القلوب. وبعد أن انتهى من حديثه أدركه أحد المستمعين من بني إسرائيل وقال: يا رسول الله، هل في الأرض أحد أعلم منك؟ فقال موسى عليه السلام مندفعا: لا. ساله المستمع، فقال موسى ظنا منه لكونه رسولا من رب العالمين، فمن المفترض أن يكون أعلم أهل الأرض. فسلم الله تعالى على موسى عتابا لأنه لم يرد العلم لله، فبعث إليه جبريل يسأله: يا موسى، ما يدريك أين يضع الله علمه؟ عندها أدرك موسى أنه تسرع، فاستغفر ربه لما قال، فعاد إليه جبريل مرة أخرى قائلا له: إن لله عبدا بمجمع البحرين هو أعلم منك. فقال موسى: يا رب، وكيف لي به؟ فعلمته أنه في مكان ما ستعود الحياة لتلك السمكة التي كانت معه وتتسرب للبحر، عندها ستجد هذا العبد الذي هو أعلم منك. فذهب موسى عليه السلام إلى مجمع البحرين وأخذ معه فتى وقال له: لن أكلفك إلا بشيء واحد، وهو أن تحمل هذا الحوت معك في هذه السلة، على شرط أن تخبرني فور مفارقتها لهذا الحوت. فقال الفتى: ما كلفتني بكثير. فانطلق موسى في رحلته بحثا عن العبد الصالح، ومعه الفتى يحمل السمكة في السلة، وليست لديهم أي علامة على المكان الذي يوجد فيه هذا الرجل الصالح إلا معجزة ارتداد الحياة للسمكة. وقد بين الله تعالى هذا لنا في كتابه الكريم فقال: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. وفي هذه الآية يظهر عزم موسى عليه السلام على العثور على هذا العبد العالم، ولو اضطره الأمر إلى أن يسير زمنا طويلا. وظل موسى وفتاه يسيران حتى وصلا إلى صخرة بجوار البحر، وهنا استسلم موسى للنوم من شدة التعب، وبقي الفتى بجانبه مستيقظا. وخلال نوم الفتى ألقت الرياح إحدى الأمواج على الشاطئ، فأصاب الحوت رذاذ، فدبت فيه الحياة، وانسل من السلة وقفز إلى البحر. وقد بين الله هذا في كتابه الكريم حين قال: فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. كان تسرب الحوت إلى البحر علامة علم الله بها موسى لتحديد مكان لقائه بالرجل الحكيم الذي جاء موسى ليتعلم منه. وعندما نهض موسى عليه السلام من نومه لم يلاحظ أن الحوت تسرب إلى البحر، ونسي الفتى أن يخبره بما وقع. وسار موسى مع فتيه بقية يومهما وليلته
حتى إذا كان من الغد وحل على موسى التعب، طلب من الفتى أن يحضر الغذاء وأن يستريحوا قليلا. وقد بين الله تعالى هذا في كتابه الكريم فقال: فلما جاوز قال لفتاه آتنا غداءنا لقينا من سفرنا هذا نصبا. عندها تذكر الفتى كيف تسرب الحوت إلى البحر، فأخبر موسى بما وقع، واعتذر إليه بأن الشيطان أنساه أن يذكر له ما وقع، فقد كان أمرا عجيبا، فقد رأى الحوت يشق الماء ويترك لمة وكأنه طائر يتلوى على الرمال. قال الله تعالى: قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. فرح موسى من مروق الحوت إلى البحر وقال: هذا ما كنا نريده. فالتسرب يحدد المكان الذي سنلتقي فيه بالرجل العالم. قال الله تعالى: قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. عاد موسى وفتاه سريعا يتبعان أثرهما، وفور وصول موسى إلى المكان الذي تسرب منه الحوت، فإذا برجل مستلق على الأرض مغطى بثوب من رجليه إلى رأسه، وقد أخضرت الأرض من حوله. قال تعالى: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. فلما اقترب موسى عليه السلام من الرجل، كشف الخضر عن وجهه وسلم عليه موسى، فقال له الخضر: وأنا بأرضك السلام. ثم سأل الخضر: من أنت؟ فقال موسى: أنا موسى. قال الخضر: موسى بني إسرائيل عليك السلام. فقال موسى في دهشة: وما أدراك بي؟ قال الخضر: الذي أدراك بي ودلك علي. سأل موسى: ماذا تريد؟ فقال موسى: أريد أن أبقى معك حتى تتعلمني مما علمت رشدا. هنا يرد عليه الخضر قائلا: يا موسى، أما يكفي أن التوراة بين يديك وأن الوحي يأتيك؟ إنني على علم من علم الله لا تعلمه أنت، وأنت على علم من علم الله لا أعلمه أنا، وإنك إن سرت معي لن تستطيع معي صبرا. بموجب هذا الموقف بدأ موسى عليه السلام بتلطيف الحديث مع الخضر، حيث كان عازما على الحصول على العلم الذي يرغب فيه، فوافق على الشرط الذي وضعه الخضر، وهو ألا يسأله عن شيء حتى يفسره له. ثم طلب موسى من الفتى الذي معه أن يعود إلى قومه، حيث كان دوره في حمل السمكة قد انتهى. وبدأت الرحلة الشهيرة بين موسى والخضر، حيث سارا على شاطئ البحر ومرت بهما سفينة، وعندما طلبا من أصحاب السفينة أن يحملوهما وافقوا دون أن يأخذوا منهما أجرا إكراما للخضر. لكن بعد مغادرة السفينة فوجئ موسى بأن الخضر قد خرق السفينة، مما جعل موسى يستنكر هذا التصرف، حيث اعتبره مضرا لأصحاب السفينة الذين حملوهما دون أجر. فقال الخضر لموسى: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ وذكره بشروط المرافقة التي وافق عليها. ثم استكملوا رحلتهم حتى وصلا إلى قرية كان أهلها بخلاء، حيث طلبا من أهل القرية أن يضيفوهما أو يقدما لهما طعاما، ولكنهم أبوا. وعندما وجدا جدارا مائلا قام الخضر بإصلاحه دون مقابل، فاستغرب موسى من هذا العمل، واعتبر أن أهل القرية لم يستحقوا هذا العمل المجاني. فقال الخضر لموسى: إن شرطي كان ألا تسألني عن شيء حتى أحدثك عنه. ثم أوضح الخضر لموسى تفسير تصرفاته. السفينة كانت تعود لمساكين يعملون في البحر، وكان ملك ظالم يستولي على كل السفن السليمة، فتعمد الخضر إفساد السفينة حتى لا تأخذها السلطة الجائرة قتل الغلام. كان الغلام كافرا وكان والديه مؤمنين، لو عاش لكان سيقود والديه إلى الطغيان والكفر، لذا كان قتله رحمة له ولعائلته. الجدار كان يحتوي على كنز لأيتام، وكان إصلاحه يضمن عدم اكتشاف هذا الكنز قبل بلوغهم سن الرشد. ثم اختفى الخضر تاركا موسى مع دروس قيمة عن الصبر والحكمة بعد انتهاء رحلة نبي الله موسى مع الرجل الصالح الخضر. أشار الخضر إلى أن التصرفات التي قام بها كانت برحمة من الله سبحانه وتعالى، وأنه اتخذها بناء على إلهام إلهي. قال الخضر: وما فعلته عن أمري، مؤكدا أن كل ما قام به كان بتوجيه من الله وليس بناء على قراره الشخصي. ثم اختفى الخضر مغادرا في المجهول كما جاء، تاركا وراءه تساؤلات كثيرة حول هويته. تباينت الآراء حول شخصية الخضر، فبعض العلماء يعتبرونه نبيا مستندين إلى بعض النصوص التي تلمح إلى ذلك، في حين أن البعض الآخر يعتبره عبدا صالحا مميزا بعلم وحكمة خاصين، مشيرين إلى أن النصوص القرآنية لا تؤكد نبوته ولا تنفيها بشكل قاطع. لذلك فإن الغموض حول هويته
قد يكون مقصوداً ليخدم الهدف الأساسي من القصة فيما يتعلق بكونه حياً حتى الآن أو كونه سيظهر ليكذب الدجال. لا توجد نصوص قرآنية أو نبوية صريحة تدعم هذه الفرضيات، ويعتمد الكثير منها على الأحاديث الإسرائيلية التي قد تكون غير موثوقة. لذا من الأفضل التركيز على الدروس والعبر المستفادة من قصته بدلاً من الانشغال بتفاصيل قد تكون غير مؤكدة. النبي سليمان عليه السلام. النبي سليمان هو ابن داود عليه السلام من نسل إسحاق بن إبراهيم عليهما السلام. ولد في فلسطين وتحديداً في مدينة القدس، ونشأ في بيت النبوة والعزة تحت إشراف والده الملك النبي داود عليه السلام. كان سليمان عليه السلام يتميز بالذكاء والحكمة منذ صغره، وقد لاحظ والده ذلك وبدأ يستشيره في أمور الملك. ظهرت حكمة سليمان بشكل واضح عندما جاء إليه رجلان يتنازعان، كان أحدهما صاحب غنم والآخر صاحب مزرعة. طلب صاحب المزرعة تعويضاً عن خسارته نتيجة إفساد الأغنام لزرعه. بعد سماع تفاصيل القضية، حكم داود عليه السلام بأن تعود الأغنام لصاحب المزرعة مقابل ما أفسدته. لكن عندما استشار سليمان عليه السلام في القضية، اقترح حلاً أكثر حكمة: أن تبقى الأغنام عند صاحب المزرعة لمدة عام كامل يستفيد من صوفها ولبنها، بينما يتولى صاحب الغنم زراعة الأرض حتى تعود إلى حالتها الأصلية. بعد انتهاء العام يعود كل واحد إلى ممتلكاته الأصلية. أثنى داود عليه السلام على حكم سليمان، وأقر بأن حكم سليمان كان أكثر ملائمة وحكمة، وقد جاء في القرآن الكريم: ففهمناها سليمان، مما يشير إلى أن حكم سليمان كان صائباً وأظهر تقديره لمراعاة مصالح الطرفين. بعد ذلك سطع نجم سليمان عليه السلام وشارك والده في حكم المملكة، وعندما توفي داود عليه السلام تولى سليمان عليه السلام النبوة والحكم من بعده. عندما توفي نبي الله داود ورثه نبي الله سليمان في النبوة والحكمة وليس في المال، لأن الأنبياء لا يورثون المال. هذا يتماشى مع ما قاله النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إنما نحن معاشر الأنبياء لا نورث، ما تركناه صدقة. برغم ذلك كان نبي الله سليمان قادراً على حكم بني إسرائيل بحكمة وعلم، ووسع ملكه ليصبح من الملوك الأربعة الذين ملكوا الأرض من مشرقها إلى مغربها. منح الله سليمان العديد من النعم، منها قدرة التحدث بلغة الطيور والتفاهم معها كما ذكر في سورة النمل: وورث سليمان داود وقال: يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء، إن هذا لهو الفضل المبين. من النعم الأخرى التي منحها الله لسليمان هي تسخير الرياح، حيث كان يتمكن من التنقل بها من مكان إلى آخر بسرعة كبيرة، مما يجعله يقطع في يوم واحد ما يقطعه الشخص العادي في شهر. كذلك سخر الله له الجن الذين كانوا ينفذون أوامره، مثل الغوص في البحر لاستخراج الكنوز وتنفيذ الأعمال الشاقة، وكان من يعصي أوامره يعاقب، كما ذكر في القرآن: وسخرنا له الريح غدوها شهر ورواحها شهر وفجرنا الأرض عيونا. بفضل هذه النعم أصبح سليمان عليه السلام من أعظم الملوك، وقد استجاب الله لدعائه عندما ابتلي بمرض شديد، حيث استغفر الله وطلب منه ملكا لا ينبغي لأحد من بعده، فقال: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. بعد شفائه قام سليمان بتجديد المسجد الأقصى كنوع من شكر الله. سليمان طلب من الله 3 أمور: حكمة توافق حكمه، ملكا لا ينبغي لأحد من بعده، وأن أي رجل يخرج من بيته لا يريد إلا الصلاة في المسجد الأقصى يغفر له خطاياه. وقد استجاب الله لطلبيه الأولين، ونرجو أن يكون قد استجاب للثالث أيضا، كما ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم: جمع سليمان بين الملك والحكمة والنبوة، وهذا لم يجتمع لغيره من الأنبياء. سليمان عليه السلام اتسع ملكه حتى شمل فلسطين ونهر الفرات، وازدهرت حضارته بشكل غير مسبوق. ومع كل هذه النعم ظل سليمان عبدا طائعا شاكرا لله، وسخر ملكه في سبيل الله، بنى جيشا عظيما من الجن والإنس والطير، وكان لديه أفضل أنواع الخيول التي استخدمها في الجهاد. في أحد الأيام خرج سليمان ليفحص خيوله قبل الجهاد، وأعجب بجمالها لدرجة أنه تأخر عن الصلاة حتى غابت الشمس، وبسبب شغفه بها أمر بذبحها وتوزيعها على الفقراء والمساكين، إلا أن هناك روايات أخرى تقول إنه فقط مسح عليها وتفقدها. كذلك منح الله سليمان عين النحاس المذاب الذي استخدمه في بناء وتوثيق المباني، مما يعكس استخدامه لتلك النعمة في إعمار الأرض والجهاد في سبيل الله.
كان نبي الله سليمان عليه السلام عمارا ومجاهدا في سبيل الله، حيث استخدم النحاس في بناء وتوثيق المباني، القباب، الأبواب والأسقف. كانت هذه المعدات تدعم القلاع والمساكن. قرر سليمان يوما أن يخرج بجيشه العظيم مجاهدا في سبيل الله، وفي أول غزواته حدثت معه قصة عجيبة. بينما كان الجيش يمر على واد من النمل، سمعت نملة سليمان وجيشه يقتربون وصرخت تحذر قومها من قدوم سليمان وجنوده، خوفا من أن يحطمهم دون أن يشعر. قال الله تعالى: حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. عندما سمع سليمان هذا التحذير تبسم ضاحكا، حيث أدرك أن النمل كان يراه عن بعد ويعرف أنه نبي، فطلب من الله أن يعينه على شكره وعدم نسيان هذا الفضل. قال الله تعالى: فتبسم ضاحكا من قولها وقال: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ثم قرر سليمان أن يعسكر بجانب الوادي ويواصل رحلته من طريق آخر لتفادي الوادي. قبل أن يقرر الرحيل أراد أن يستكشف الطرق وأماكن الماء، ووجد أن الهدهد هو الكائن المناسب لهذه المهمة بفضل قدرته على كشف الماء في باطن الأرض. وعندما فوجئ بغياب الهدهد غضب سليمان وتوعده بالعذاب أو القتل إن لم يقدم عذرا مقبولا. قال الله تعالى: وتفقدوا الطير فقال: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. عاد الهدهد بعد فترة موضحا سبب تأخره، حيث أخبر سليمان عن قوم لا يعبدون الله ويملكهم امرأة تمتلك عرشا عظيما. قال الله تعالى: فمكث غير بعيد فقال: أحط بما لم تحط به وجئتكم من سبأ بنبأ يقين، إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم، وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله، وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. قرر سليمان أن يتأكد من صدق خبر الهدهد، فطلب منه أن يحمل رسالة إلى الملكة بلقيس. قال الله تعالى: قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين، اذهب بكتابي هذا فالقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. أخذ الهدهد الكتاب وطفليوا إلى قصر الملكة بلقيس. عندما وصل ألقت بلقيس الكتاب وقرأته، وتعجبت من بلاغته، فجمعت مستشاريها وأبلغتهم بالمحتوى. قال الله تعالى: قالت: يا أيها الملأ، إني ألقيت إلي كتاب كريم، إنه من سليمان، وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. طلبت بلقيس من مستشاريها أن يشيروا عليها بما تفعل، فردوا عليها بالقوة والشجاعة، لكنهم أرجعوا القرار الأخير إليها. قالت بلقيس: أيها الملأ، افتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. حذرت قومها من دمار الحرب وأثرها، واقترحت إرسال هدية إلى سليمان لتختبره. قال الله تعالى: قالت: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون، وإني مرسلة إليهم بهدية فناظر بما يرجعون. عندما وصل رسول الملكة بالهدية إلى سليمان غضب ورفضها قائلا: إن الله أعطاني خيرا مما أعطاكم، ارجعوا بهديتكم، فإن لم تأتوني مسلمين سأتيكم بجيش لا قبل لكم به. قال الله تعالى: فلما جاء سليمان قال: أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم، بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلناتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قبل أن ينتظر سليمان رد القوم قرر أن يظهر لهم عظمة ملكه وقدرته. أمر بإحضار عرش الملكة بلقيس، ووجد العرش أمامه في لمح البصر. قال سليمان: هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. وقال أيضا: إن عدم الشكر والكفر بالله لن يضر الله شيئا، والله الكريم الغني عن عباده. أمر نبي الله سليمان عليه السلام أن يغير شكل العرش حتى يختبر ذكاء الملكة بلقيس وصدقها، كما أمر ببناء صرح عظيم من الزجاج البلوري ليظهر لها مدى جهلها وضعفها مقارنة بما أنعم الله عليه من فضل. قال الله تعالى: قال انكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. عندما وصلت الملكة بلقيس إلى سليمان بادرها بالسؤال: أهكذا عرشك؟ نظرت بلقيس إلى العرش في صدمة ودهشة، حيث وجدته مشابها لعرشها، لكن مع تغييرات تدل على أنه ليس عرشها نفسه، مما جعلها تتساءل كيف يكون عرشها في قصرها بينما هي هنا. وعندما دخلت إلى الصرح ظنت أن أرضه مغطاة بالماء، فرفعت ثيابها لتجنب البلل.
لكنها فوجئت برد صاعق من سليمان عندما قال لها إن الصرح ممرد من قوارير. عندها علمت بلقيس أن علمها وقوتها لا تساوي شيئا مقارنة بما أعطى الله لنبيه سليمان عليه السلام. أدركت أنها كانت ظالمة لنفسها بكفرها بالله وعدم اتباعها لنبي الله، فاستسلمت مع سليمان وعادت إلى قومها الذين أسلموا جميعا. قال الله تعالى: فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخلي الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. وفيما يخص وفاة نبي الله سليمان بن داود عليهما السلام، فقد كان عليه السلام يعتكف في بيت المقدس لفترات طويلة، يأخذ معه طعامه وشرابه. وفي أحد الأيام دخل سليمان محرابه للاعتكاف والعبادة، وبينما كان جالسا متكئا على عصاه قبض ملك الموت روحه وهو على هذه الهيئة. ظل سليمان على حاله متكئا على عصاه، والجن لا تعلم بموته، وتواصل العمل بين يديه خوفا من أن يظهر لهم فيعاقبهم. مرت فترة طويلة حتى بدأت حشرة تأكل الخشب، وعندما بدأت تأكل عصا سليمان وسقطت من يده اختل توازن جسده وسقط على الأرض. عندها علم الناس بوفاته، فهرعوا إلى جنازته، وشيعت بني إسرائيل إلى مثواه الأخير. عندما رأى الجن ذلك أدركوا أنهم كانوا يعملون شاقا عبثيا، وندموا لأنهم لم يعلموا بوفاته. قال الله تعالى: فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساقته. فلما خر تبينت الجن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. كانت هذه القصة تعكس عظمة نبي الله سليمان عليه السلام، وتظهر أن الله مالك الملك، يعطي الملك من يشاء وينزعه ممن يشاء، ويعز من يشاء ويذل من يشاء، وهو القادر على كل شيء. قال الله تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. في الجزء الأخير من قصة ذي القرنين نتناول أحداثا هامة في حياته وتفاصيل إضافية تعزز فهمنا لهذه الشخصية العظيمة، كما سنستعرض ما ذكر في القرآن الكريم حول ذي القرنين وما حدث له في آخر أيامه. تسميته وخصائصه. تسمية ذي القرنين لم تكن مجرد لقب عابر، بل كان لها دلالات عميقة، إذ قيل أن سبب تسميته بذلك هو لأنه كان له قرنان في تاجه، أو لأن حكمه امتد من مشرق الأرض إلى مغربها، وهو تعبير مجازي عن سيطرته على الأرض. قال الله تعالى في سورة الكهف: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. سورة الكهف 83. نشأته وبداية دعوته. ذو القرنين الذي وصف بأنه من أرض العرب أو حمير كان له شأن كبير في زمانه. يقال إنه عاش في زمن نبي الله إبراهيم عليه السلام ورافقه في بعض رحلاته. كان ذو القرنين في بداية حياته ناشطا في دعوته ضد الظلم، وأصبح ملكا بعد أن اجتمع حوله الأنصار من الشباب الذين آمنوا بدعوته. موقفه من الملك الظالم. عندما تولى ذو القرنين الحكم كان عليه مواجهة التحديات التي فرضها عليه الملك الظالم. عوضا عن دفع الجزية المقررة أرسل ذو القرنين للملك رسالة فاجأته، مما دفع الملك إلى إرسال رسالة تهديديه. لكن ذو القرنين لم يهاب التهديد، بل أعد جيشه وذهب لملاقاة الملك، فحقق النصر وأصبح الحاكم الفعلي. رحلته إلى أقصى الأرض. قام ذو القرنين برحلات إلى أنحاء الأرض، بداية من مغرب الشمس حيث وجد قوما لا يؤمنون بالله. قال الله تعالى: حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. سورة الكهف 36. دعاهم إلى الإيمان وعرض عليهم خيارين، إما أن يؤمنوا أو يلقوا جزاءهم. ثم انتقل إلى مكان طلوع الشمس حيث وجد قوما يعيشون في ظروف صعبة. قال الله تعالى: حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لا يكادون يفقهون قولا. سورة الكهف 90. علمهم كيفية صناعة الملابس وبناء المنازل، ثم تابع رحلته. مواجهة ياجوج وماجوج. أحد أعظم إنجازات ذي القرنين كانت بناء السد بين جبلين لوقف هجمات ياجوج وماجوج. قال الله تعالى: قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. سورة الكهف 94. رفض ذي القرنين أخذ أي أجر،
وطلب من قومه أن يعينوه على بناء السد. استخدم الحديد والنحاس لتشييد السد الذي لا يمكن اختراقه، فقال: ففي النار معكم إذا جاء وعد ربي جعله دكاء، وكان وعد ربي حقا. سورة الكهف 190. نهاية الزمان وسد ياجوج وماجوج. ذو القرنين لم يكتفي ببناء السد، بل تركه في حال قوية، حيث سيظل صامدا حتى يوم القيامة، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم ياجوج وماجوج مثل هذه، وحلق بإصبعيه الإبهام والتي تليها. رواه مسلم. وهذا يدل على صمود السد حتى نهاية الزمان. الهوية الحقيقية لذي القرنين. على الرغم من التفسيرات المتعددة، فإن ذي القرنين هو شخصية متميزة تنتمي إلى العرب أو حمير، وقد كان ملكا صالحا وليس نبيا أو ملكا من الملائكة. لم يكن كورش أو أخناتون، بل كان شخصا مؤمنا وعادلا. وفاته عند انتهاء رحلته مرض ذو القرنين وأحس بدنو أجله. أرسل رسالة إلى أمه مع كبش عظيم، وطلب منها أن تعد الطعام وتدعو الناس إليه، لكن لا يأكل منه من أصابته مصيبة. بعد موته نفذت أمه وصيته، وتفاجأت بعدم تناول أحد للطعام. عرفت أمه مراد ابنها وأثنت عليه قبل دفنه. إلى هنا نكون قد انتهينا من قصة ذي القرنين، والتي تظل واحدة من أعظم القصص في التاريخ الإسلامي. قصته مليئة بالعبر والدروس التي يمكن أن نتعلم منها الكثير. تابعونا في الحلقات القادمة، حيث سنقدم قصصا جديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.